حبايبي، جيتكم اليوم فيديو جديد. اليوم راح اسوي الصمون الكهربائي. 6 كوابة مال طحين ندخلها، ملعقة مال سكر، ملعقة ونص خمرة فورية، اخلطهم لحد ما يختمر، اضيفه فوق الطحين. هسه فوق الخمرة لحد ما تختمر. هسه اضيف الملح نص ملعقة واخلطها جيد ويا الطحين. حبايب قلبي، شوفوا شلون الخمرة اختمرت. هسه راح اضيفها على العجين الطحين. نص كلاص من المي، وهسه هذا الكوب، أنا صار عندي كوب ونص. هذا الكوب الثاني ما أخليه كله، ما أشوفه عاجنه، وإذا أحتاج أخلي الباقي. نفس العجين مال الخبز مال البيت، ماكو اختلاف. الاختمار مالته فد نص ساعة بوقت الشتاء، بس بالصيف ربع ساعة تقريبا، يعني بسرعة يختمر خمرة هواي. المي حسب الطحين، اكو طحين ياخذ يعني هواي مي، واكو طحين ما ياخذ. هسه هاي كوبين ونص، هسه راح اضيفه بعد تقريبا نص كوب. بناتي، خليت كوبين ونص من المي، وهسه اخلي تدريجا من المي لحد ما تكمل العجينة. بنات، اقل من النص اخذ، يعني 3 كوابة الا ربع، ربع قلاص او اكثر من الربع من الزيت. هسه اركب العجين مالته كله واشوفكم اياه. بناتي، كملت العجينة، وهسه خليها تختمر واقطعها. حبايب قلبي، هسه اختمرت العجينة ورا نص ساعة، وقطعتها وسويتها شناقات، كل 5 أو 6 خليتهن بصينية وخليهن يختمرن هم فد نص ساعة ربع ساعة، يلا أخبزهن. هسه خليتها بالفرن. هاي أول صينية بعدها حار، وهاي الصينية الثانية، كلهن خلطتهن سوية. لا تنسونا باللايك وتفعيل الجرس.